ومرحبا بكم اليوم معنا في قناة وصفات سكينة. اليوم غادي نقدم لكم غاتو فريزي. بالنسبة لهاد الغاتو هادي غادي نحتاجو بسكويت ديال الجينواز، غادي نحتاجو جوج ديال القطع اللي كنقطعوهم على الشكل اللي بغينا، وكنحتاجو 500 غرام ديال لا كريم باتيسير، فريز، 200 غرام ديال كريم شونتي وسيرو ديال الفريز. دابا غادي نبداو على بركة الله. دابا كناخذوا القالب اللي غادي نخدموا فيه هاد الكاطو هادي، وغادي نديروا ليه هاد البابي سولفيغيزي او الرودواي، كندوروه على الجناب صافي، وكنخدموا بحال هكا. كنبداو كنستفوا الفريز ديالنا على هاد الشكل هذا. كندوروه كامل على الجناب صافي. بعد ما كنكملوا التستاف ديال الفريز ديالنا، دابا غادي نجيبوا الطبقه ديال الجينواز بحال هكا، كنضغطوا عليها مزيان باش تلصق صافي على هاد الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. دابا غادي نبسطوها بحال هكا، وغادي نبيبيوها بشويه ديال السيرو ديال الفريز صافي. صافي كنضغطو بحال هكا شويه، نقادو هاد الفريزات هادو صافي. ودابا غادي ندوزو هادي على جنب بحال هكايا، وغادي ناخدو لا كريم باتيسير، غادي نخلطوها مع لا كريم شونتي. كناخدو لا كريم باتيسير مع شويه ديال الكريمه حتى كنخدموها مزيان، عاد كنضيفو باقي الكريم صافي. كنخدموها حتى كنحصلوا على واحد الكريمه اللي خفيفه صافي. دابا غادي نضيف باقي الكريمه ونخدموها مزيان، ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. منين كنخلطوا الكريمه ديالنا وكتندمج مع بعض، كنديرها في البوش على هذا الشكل هذا. ودابا غادي ندوزو وغادي نعمرو هاد الجنيبات بحال هكايا، وملي تنعمرو صافي وتناخدو بحال هكايا. عاد نعمرو الوسط صافي. بعد ما كنساليو كنبسطو بحال هكا بالمعلقه باش كندوزو على كاع الجناب، وتناخدو قطع الفريز كنديروهم غير الوسط، كنوصلوش للجناب صافي بحال هكايا. وكنعاودو كنغطيوها بالكريمه اللي بقات لينا من قبل صافي. كنديرو النص المتبقي ديال الكريمه كامل وكنبسطوه على الوجه بحال هكايا حتى كنساليو وكنوضعو الطبقه الاخرى صافي. غادي نكمل بحال هكايا، غادي نسرحو الكريمه ديالتنا
على الوجه ديال الحلوى مزيان حتى كتغطى، ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. دابا غادي ناخذ الطبقه الثانيه ديال البسكوي بعد ما ايطالينا لا كريم على الوجه ديال الحلوى كيف ما كتشوفوا. دابا غادي نوضع الطبقه الثانيه ديال البسكوي بحال هكا على هذا الشكل هذا. صافي، وكنبركو عليه شويه بحال هكايا. صافي انا كنضغط عليه بحال هكايا. صافي دابا غادي نانبيبيو شويه. سيرو على هذا الشكل هذا، وغادي ندخلوه للمجمد. واحد كتدخلوا المجمد واحد تقريبا 3 ديال السوايع، وهذا كنخرجوه ونشوفوا طريقه التزيين ديالو. بعد ما كنخرجوا الكاطو ديالنا من المجمد، دابا غادي كنزولوا الاطار كيتزول بسرعه. صافي، وكنحيدوا هذا البابي هذا اللي وضعنا بحال هكا غير بشويه كيف ما كتشوفوا بحال هكايا. صافي دابا غادي نحتفظوا بها على جنب، وغادي ناخذوا دابا عجينه السكر وكنرشوا يا اما بنشا يا اما بسكر ثقيل، وغادي نسرحوا لاباط ديالنا. صافي غادي نطلقها ونقطعها بنفس القطاع اللي خدمت به الكاطو ديالنا، هو اللي غادي نقطع به العجين. صافي بعد ما نسرحوا العجينه كنطلقوها، كناخذوا نفس الاطار هو اللي كنقطعوا به العجينه ديالتنا. صافي غادي نزولوا هذا الفائض اللي كيبقى شايط بحال هكاك نزولوه. صافي دابا كنهزوا العجينه ديالتنا وكنحطوها فوق الكاطو بحال هكا على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. صافي غادي غير نقادوها باش تجينا مساويه. كنقادوها بحال هكايا على الحلوى ديالتنا. صافي هاد الفائض ديال النشا كنحيدوه بحال هكايا، كندير واحد البانسو صافي وكنزولوه بحال هكايا كيتزول بصراحه. الشكل النهائي ديال كاطو فريزيه كتجينا على هاد الشكل هذا. انا هنايا زينتها بوريدات كيف ما كتشوفوا. ان شاء الله في الحلقه الماجيه غادي نوريكم بالتفصيل ممل، غندير لكم حلقه خاصه وغادي نوريكم كيفاش غادي تشكلوا هاد الوريدات على حقهم وطريقهم. الى ذلكم الحين ما تنساوش تشتركوا معنا في القناه، ديروا جيم فيديو، تبارطاجيو مع صحاباتكم، تابونوا معنا في لاشين باش توصلوا دائما بالجديد ديال وصفات سكينه في الصحه والراحه. الى وصفه جديده ان شاء الله.